السلام عليكم. في الفيديو اليوم أنا راح أتناول الحديث عن التوابل والشرح عن خاصية كل نوع من أنواع البهارات. يمكن في معلومات ما راح تجدوها في مكان ثاني ولا هي موجودة في الإنترنت، اللي هي بتؤدي إلى فيما بعد، يعني إذا إحنا فهمنا خاصية كل نوع من أنواع التوابل، شو عمله، كيف بقدر أنا استخدمه، فأكيد يعني رح يساعدني بكتير في الوصفات، في النكهات، إلى آخره. تناولت أنا الفيديو هذا لأنه أخطاء شائعة جدا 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 في موضوع تركيبات التوابل، ومين مو من ما كان أصلا بيقدر يركب توابل. التوابل بدها خبراء، لذلك أغلب التركيبات حتى اللي موجودة في السوق فيها أخطاء كبيرة، ما في خبراء تماما في تركيب التوابل. هناك بعض الماركات الأجنبية يعني بناخدها توابلها، يعني هي بتختلف توابلهم عن توابلنا، ولكن نجدها فعلا نكهة صحيحة. ليه؟ لأنه اللي مركبينها خبراء. نحن عنا في كتير أخطاء، في كتير خلينا نقول خبايص، حتى في تركيبات نحن الطبخة نفسها، يعني التتبيلات اللي تنعمل فيها كتير أخطاء. وأحيانا يعني إنه نفس البهارات نفسها بتتكرر في كل تتبيلة، في كل، لا طبعا في تجانس، في تنافر في الموضوع. يعني حتى أنا أخرج في طبق أستطيع أن أقول عليه أنه طبق احترافي، وخاصة لأنه نحن مطابخنا بتهتم في التوابل، يعني من المطابخ العالمية اللي نحن عندنا التوابل أساسية، فالتوابل هي اللي بتتكلم في الطبق. يعني إيش بيفرق نوع الرز هذا عن نوع الرز هذا، سوى أنه التوابل اللي داخلة فيه. أنا الآن راح أتناول الحديث عن اللي هن السبع بهارات اللي هن أساسيات في مطبخنا الشرقي. يعني سبع بهارات بيدخل في كتير من طبخات إلنا. أساسيات السبع البهارات في المطبخ الشرقي اللي هو البهار الحلو، أو إحنا بنسميه بهار حلو في منطقتنا، أو البهار السادة. في مناطق يمكن الخليج بيسموه الكبيبة الصينية أو الصينية أو هيك شيء. هو بيجي أكبر من حبة الفلفل الأسود. هذا أساس السبع بهارات، ودائما بتكون كميته هي اللي أكبر. طب ليه؟ يعني لما بدي أحكي أنا عن هذا البهار إنه هو كميته أكبر، ليه؟ هل لأنه هو بس حلو يعني ما في طعمة حار، أو إنه له خصائص تانية؟ لا طبعا له خصائص تانية. هذا البهار اللي هو البهار الحلو من خصائصه السرية إنه بخفف حدة نكهات البهارات النفاذة. لو بدنا نيجي نحن نطلع على البهارات الشرقية، هي مجموعة من مجموعة أقوى أنواع التوابل، اللي كبش قرنفل، هيل، قرفة، جوز الطيب إلى آخره. فهي كلها من مجموعة التوابل اللي تعتبر نفاذة، وفيها مجموعة توابل غير قابلة للتصريف. هل البهار الحلو لما بيدخل في تركيبة البهارات فهو بيعمل على تهدئة الروائح النفاذة للبهارات التانية، بيعمل على امتصاص الزيوت العطرية فيها وتهدئتها، تصريفها بنكهتها الأصلية. يعني بيستخرج خلينا نقول بياخد مجموعة الزيوت العطرية اللي بتدخل معه، بيمتصها وبيرجع بيستخرجها على إنها تكون هادئة. لما تخرج هادئة فهي بتبين نكهتها الأصلية. يعني بإمكاننا نقول بمعنى آخر إنه هو كالمهدئ لروائح البهارات الأخرى، يعني هو يعمل لذلك هو الأعلى في تشكيلة البهارات الشرقية. بنيجي للبهار الثاني اللي هو أصلا بيميز مطبخنا الشرقي، اللي هو الهيل. يعني الهيل بيدخل بمشروباتنا، بيدخل في أنواع الطبخ، يعني استخداماتنا كتيرة للهيل، وإحنا أصلا نتميز فيه. يعني في المطبخ الشرقي نتميز في الهيل. بس الهيل طبعا إحنا لما بدنا نستخدمه بحذر. يعني بده يدخل الآن في تركيبة السبع بهارات هذه، لكن في وزن مدروس. ليش؟ لأنه الهيل هو المسؤول عن تحويل نكهة الزيوت إلى أن تأخذ طابع نكهته العطرية القوية، يعني هو طاغي. ومن هون يجب استخدامه بكمية مدروسة ودقيقة، لأنه إذا زاد عن حده أصبح هو الملك وجميع النكهات العطرية الأخرى تابعة له. ما بيختلط
الهيل لا يمكن تصريف نكهته بأي نوع من أنواع البهارات الأخرى. يعني لما بنطحن أي نوع من أنواع التوابل وكان فيها هيل، لما بنفتح عليها أول ما بنشم ريحة الهيل، فدليل إنه هو ما بيختلط مع الزيوت الأخرى وما بينسجم معها، هو ممنوع من التصريف، يعني يأتي إنه في خانة ممنوع من التصريف. فلذلك إحنا بدنا نحطه في كمية مطلوبة. الكمية هي بتتغلغل في الزيوت الأخرى تعطيها نكهة عطرية بس، يعني لا أكثر ولا أقل. بيدخل في تركيبة السبع بهارات الشرقية طبعا هو أساسي كمان في اللي هي القرفة. القرفة ما بنستطيع نقول إنه هي من البهارات، دائما القرفة عزفها منفرد، يعني بحيث إنه زيتها العطري غير قابل للتشكيل ولا للتحويل ولا يختلط مع الزيوت الأخرى. فالإكثار منها أيضا في البهارات يؤدي إلى فشل التركيبة كاملة، يعني بدنا ننتبه لهذا الشيء. فأي تركيبة بهارات بدها تكون الأساس فيها القرفة نتيجتها الفشل. فهي لازم تدخل دائما يعني في كمية مطلوبة، ما تزيد عن الحد، يعني حتى لو جرام، يعني أحيانا لما بنعمل وزن للتوابل حتى لو جرام فهو بيؤدي يعني الجرام هذا بيؤدي لخلخلة النكهة. احنا بنحطها هون بكمية هي بتيجي يعني أكثر من التوابل الأخرى، لأنه نحن بدنا نستفيد منها لأنها هي مادة خشبية. المادة الخشبية تعمل على امتصاص الرطوبة من البهارات، يعني بحفظها أو بأثناء طحنها هي بتعمل على امتصاص الرطوبة من البهارات الأخرى، فطبعا حتى دخولها بده يكون بحذر. القرفة طبعا من التوابل التي تدخل في صناعة العطور. نيجي الآن كبش القرنفل أو المسمار، يعتبر من أقوى التوابل نكهة، لذلك يدخل في مجموعة التوابل الدرجة الأولى من ناحية قوة الزيت العطري فيها. هو أكثر زيوت التوابل التي يتم استخدامها في صناعة العطور أيضا، ولا استخدامات كثيرة حتى في الأدوية أو في المهدئات أو هو قليل الاستخدام مع التوابل، يعني إجمالا مع مجموعات التوابل هو قليل استخدامه، ولو يستخدم منه كمية قليلة، يعني بيكون هو أقل أنواع التوابل تواجدا في هاي الخلطة. يعني بيتم استخدامه مع القرفة، مع جوز الطيب، في الحلويات، في غيره، لأنه هو عزف كمان منفرد، يعني صعب جدا إنه وإذا زاد عن حده بيضرب لمرار، وصعب جدا إنه يتم تصريف نكهته. فبده ينحط في مكانه الصحيح مع الخلطة الصحيحة والكمية الصحيحة اللي مطلوبة. الفلفل الأسود، الفلفل الأسود بهي الخلطة اللي ما بيحب إنه يضيفه بيقدر إنه ما يضيفه، يعني ما بيأثر على النكهة العامة. هو فقط إحنا رح ناخد منه إنه هو الطعم الحاد اللي فيه حتى تزيد من قوة هذا، لكن في كمية قليلة جدا، لأنه البهار الشرقي إحنا بنكثر استخدامه بكتير أشياء، أنواع رز، أنواع لحوم، أنواع دجاج، ما لازم تكون حارة، يعني في نكهة حارة. فإحنا إذا بدنا ناخد منه ولا بد فهي كمية قليلة جدا جدا بس لإعطاء قوة للبهار هذا، لا أكثر ولا أقل. بإمكانه اللي ما بيحب الحار إنه يستغني عنه عادي، يعني ما بيأثر على النكهة تماما. جوزة الطيب اسم على مسمى، طبعا في كتير ناس ما بيستخدموا جوزة الطيب، اللي ما بده يستخدم جوزة الطيب ما بيقدر، يعني بيقدر يستغني عنها في وصفة السبع بهارات، لكن هي سبحان الله اسم على مسمى، يعني هي من الطيابة، رائحتها مميزة، لما بتدخل في تركيبة البهار بتعطيها تركيبة عطرية جميلة. لكن احنا بدنا ننتبه لشغلة اللي هي الكمية، يعني كمية جوز الطيب ما لازم تكون كتيرة، لأنه في أنواع بهارات تانية بتعتمد على جوز الطيب، يعني بيكون فيها كمية مثل البهارات العراقية أو غيره، هي بتعمل دايما على العزف المنفرد، يعني مثل مجموعة القرفة والكبش قرنفل أو المسمار. فإذا دخلناها في زيادة عن اللزوم فهي رح تؤدي لسحب كل النكهات نحو دائرتها، لأنه هي عزف منفرد تضرب معنا النكهة فيها على مرار. في أشياء إضافات أنا بدي أضيفها للبهارات هاي كنوع من التنكيه إلها بمواد عطرية أو تدعيم إلها، مثل زر الورد،
يعني راح آخد منها زرين بس في الكمية اللي أنا راح أعملها، تدعيم للنكهة الشرقية. راح آخد البصل. بالنسبة للبصل طبعا لأستفيد من حلاوته إنه يساعد في تهدئة الروائح القوية للبهار أو السبع بهارات، واستفيد من العسل تبعه فيه هيك حلاوة يعني. أنا دايما بنصح إنه ما ينعمل في البيت، ما يتجفف في البيت، لأنه بده انتباه كتير، ولازم يكون خالي من الرطوبة تماما. أي رطوبة موجودة فيه يعني على طول بيدود، يعني بيظهر فيه الدود حسب الكمية اللي احنا بنحتاجها. يعني ما يضل مخزن عندنا في البيت لأنه عادة بيتعرض للرطوبة. قشر الليمون المجفف كإضافة عطرية. قشر الليمون المجفف طبعا تجفيفه سهل بالميكروويف، يعني أنا عادة بجففه بالميكروويف بس، ولكن حتى بعد تجفيف الميكروويف لازم يضل كم يوم، لمدة أسبوع تقريبا، وإحنا عم نجفف حسب يعني طبعا الحرارة وحسب هذا، لحتى نتأكد من خلوه تماما من الرطوبة، لأنه أي مادة فيها رطوبة بدها تدخل على البهارات، فهي بتأدي إنه بعدين بينضرب البهار، هذا بيخرب بيدود إلى آخره، بيسوس اللي هو. الآن الانتقال إلى مكانات طحن البهار. أنا المكنة هون اللي عندي هي طبعا براس كبير، هي مكنة صناعية براس كبير. المكنة هاي طبعا بتطحن البهارات القاسية مثل الزنجبيل، الكركم إلى آخره. في منها بيجي راس صغير، طبعا الراس الصغير هو أحسن للبيوت. وفي اللي طبعا المكنات العادية اللي هي بنطحن عليها البهارات اللي مو قاسية بتكون، يعني ما بينطحن عليها كركم أو زنجبيل إلى آخره. في ناس خطأ بتوقع فيه إنه بحمصوا البهار قبل طحنه، طبعا هذا خطأ كبير. لا عم تحمسي البهار، لما حمصتي البهار أفقدتي كل المواد العطرية اللي فيه، حتى لو إنه طلع معك أول ما طحنتيه شيء رائع، حطيه يوم يومين راحت ريحته، خلص تبخرت المواد العطرية اللي فيه كلها. طبعا هذا خطأ. الحرارة اللي مطلوبة لا طحن البهار حتى تختلط الزيوت تماما موجودة في المكنة نفسها، لأنه المكنات البهار لما نحن بنحطها بنطحن البهار فيها طبيعة الحال هي بتحمى، تعطي حرارة. الحرارة هذه كافية تعمل على اختلاط الزيوت العطرية. طبعا نحتاج دايما لميزان إلكتروني، مش ميزان عادي، ميزان إلكتروني، لأنه حساب التوابل دايما حساب دقيق، فكل بيت لازم يكون في ميزان إلكتروني. طحن البهارات. الآن راح آخذ من البهار الحلو كمية 150 جرام. احنا قلنا دائما انه البهار الحلو هو اكتر كمية في البهارات الشرقية. بنوزنها، بنحطها تجهيز للطحن. رح ناخد القرفة 80 جرام. رح ناخد الهيل 50 جرام. رح ناخد كبش القرنفل 25 جرام. الفلفل الأسود 15 جرام. حبتين جوزة الطيب، يعني ما يعادل يعني هاي الكمية بدها حبتين جوزة الطيب، ما يعادل 10 جرامات. زرين ورد أنا راح أحطهم هدول لتدعيم النكهة الشرقية. البصل 13 جرام. وقشرة الليمونة، يعني هي قشرة واحدة مش قشرة ليمونة كاملة، لا. هاي لتعطير البهارات. نطحنها على الناعم، ما بينفع نعملها خشنة، لأنه مثل ما قلنا إنه هاي البهارات بتدخل بكتير تركيبات في المطبخ الشرقي، سواء في الرز، سواء في اللحوم، سواء في الدجاج، فما بينفع إنها تكون خشنة شوي، لازم تكون ناعمة.
وبنحطها في مرتبان محكم الإغلاق. بس في ملاحظة إنه في ناس تعمل السبع بهارات بتضيف إلها كمون، في ناس تعمل السبع بهارات بتضيف إلها كزبرة. طبعا هدول الاثنين خطأ، موضوعهم مش هون، مش مع البهارات هاي. الكمون لما بده يدخل في أي بهار يعني بده يكون بطريقة جدا مدروسة، بدها تدخل معه المجموعة اللي بتعمل معه، لأنه الكمون كمان من البهارات اللي غير قابلة للتصريف في النكهة، وبيعمل على حتف النكهة تماما في المأكولات، وبيضرب السبع بهارات هاي، يعني بيضرب في نكهته السبع بهارات هاي. وكذلك الكزبرة ما إلها بوجود، يعني هون ما إلها داعي. أصلا نكهتها أضعف من النكهات هاي كلياتها، فما راح يكون إلها أي مفعول. وبتعمل كمان، نحن دايما نفكر بموضوع النكهة إنه هي دايما تعمل على حتف النكهة. يعني البهارات، البهار الكزبرة الناشفة له استخداماته، يعني لا يدخل في كل الطبايخ أو حتى الصواني، أو يعني له استخداماته مع أكلات معينة. وهيك إن شاء الله أكون توفقت إني أوصل يعني شوي من المعلومات. وطبعا هذا البهار يعني بتمنى إنه تجربوه، وراح تشوفوا الفرق بينه وبين باقي البهارات اللي بيشتروهم برا، أو حتى البهارات اللي بتقوموا بتصنيعها. الريحة ما بقدر أقول لكم جد، الريحة رائعة جدا. بتمنى كلكم تجربوها وتحتفظوا فيها في مرتبان محكم الإغلاق. عملنا الكمية شوي كبيرة لأنه هو أكتر بهار بنقدر نستخدمه نحن في المطبخ. وهيك بقدر بقول لكم سلام.